اللهم افتح بيني وبين رزقي وسعادتي وتوفيقي فتحا مبينا، وأنت خير الفاتحين، واجعلني موفقا مسددا مباركا أينما سرت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم علاج للشخير. مشكلة ياما سمعنا إن الزوجة طلبت الطلاق لشخير زوجها. الحل عندنا. بسرعة هات ورقة وقلم واكتب معايا. الاستنشاق بالماء داخل الأنف يوميا عند الوضوء. دهان الأنف بزيت زيتون وزيت نعناع وزيت قرنفل قبل النوم. ستلاحظ الفرق الكبير. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وشير لاصحابك ودوس لايك وفعل زر الجرس حتى يصلك كل جديد.